يا قلبت قلبت قلبت، بغيت تحط لي الليط نستقبل الدجاج. هي ما لقيتش المراه، سولت واحد الرجل، قلت لها بنيتي شكون هي المراة اللي معايا؟ دخلت ما خلات، تعرفي العروبية، ما خلات حتى بيت ما لقاتهاش. نقلب، هو يقول لي واحد الدري عمي عمي كتقلب على المراة اللي معاك، قلت له يا وليدي، قال لي راهي مع عمي الجيلالي والدراري في القاعة كيشربوا. ويلي مني مشيت لقيت الكاميرا. واش ماشي ديك المراة الكبيرة اللي كنتي معاها في ال restaurant خدام انت ديك وياها؟ ال restaurant اللي مشات معايا عرس، لقيتها باكت مع وحده التمن وشربت ماحيه وما بقاتش عرفتني شكون انت. مني جريت ضربني راجل بنت دخل فيا واحد بكروشينات، رديت الملي وليت طرت فيه عندهم. يعني قال باني العافية. ناري. ملي قلت لها نوضي قالت لي هذا حبي وما كنسوقكش. الاخر ناصر جاب الجلابه يا عمر في السباسه، نهار دخل فيا بالجاي باش داير. قتلتي لي اختي رضوان. هكا قالت لك لا ما لا كيسكروا العيالات كبار تما كيشربوا ماء الحياة. ناري، العالم الله كي كيوليو. كيفاش كيجي من ماشي جات هي والراجل. عرفتي اختي. سكرت هي والراجل، وجات هي والجيلاني، دخلت هي ويا الخزانة وقال لها هكا مايكر. هكا بايك. شوفي يا تشطح تشطح ودي لي قدام عباد الله كنبغيك الا بغى الله. قد ما كنضرب تخميرات تقاعد قد ما كندب. الله مبري من هذيك الساعة. ونهار اللي ديت معايا نقافه ونقاشه عندي حنة والغد اللي عندي العرس وطلعوا بالكم. واش في العروبية العيالات كيشربوا؟ كيشربوا اختي تاتم. اجي نقول لك تا هما طلعوا بالكم مع العزاره ديال عائلة العروسة في السطح. من وصل وقت الحنة قلت النقاشه هبطي، النقاشه قالت لي عند جدك وجدها السكرت، قالت لي نحني لها ولا هي احسن مني. ويلي ويلي خويتي اش كاين؟ النقافه قالت لي اليوم نوريها كيف نجيب، كنت قالت لهم اللي احسن منا عرقوها ما شربوش، شربوا داكشي الغالي مع الزوافريه في السطح. عاود لينا نهار العرس اللي كانت معاك بنت العريان. انا اختي سمحي لي، شكون يا اختي؟ شوفي بغاتك الستر، شكون هي اللي كتبتها؟ نهاد. نهاد بغاتك الستر، نسيت الصفحة طويتها وساليتها. بغاتك الستر، ديك السيدة عليا في الثقة وانا عليا في الثقة، ما نجيبلهاش انا. بغاتك الستر، دوزت انا وياها وعاودنا القصة وسمعتوها انا وياها. قالت لك اميمة رضوان واش عمرك مشيتي لشي عرس ولقيتي العريس هرب؟ لا، خدمت عرس وجا صاحب العروسة وكيحيح وهي بارزة قسما بالله. ويلي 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 ويلي. وكيهضر الصقع كيقول شي حوايج تستغربي، الرواح طايح. كاع راسي اختي كبسوا كبسوا. ناري. خايبة خايبة هادي. ان شاء الله الغسيل ناري. ويلي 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 ويلي، وكيحلف على داك المصور، قال لي سنعطيك التليفون وتدوز الفيديوهات في التلفازه وتشوفهم القاعة كلها. ويلي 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 ويلي. الله يستر، خايب هكا لا واعر هكا. وكيجي حتى لوجه العريس وكيقول لي خويا ما بغيتكش تمشي دفة ديال الطاولة، بغيت نخليك بعيد. ويلي جا داير داك قاقه والاعمال الشاقة، انا خليت انا جمعت مغاير فيه وهربت. غزال الفنان الله يحفظك الزين. دريات كبسوا الله يسهل. وحضرت، لا حضرت العريس هربت، هو حضرت لي دخلت عليا مرته. يا لطيف يا مجوج. ويلي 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 ويلي، العروسة باش مشيت بارزة جبدت لها الرده من التحت، جبدات ولا هكاك. ويلي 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 تناتفوا. ويلي الكراسة ضاربوا بين في الخزانة برا. وانت اش درتي؟ انت اش درتي طويل؟ انا بقيت في الكراج اللي كنت مطيب فيه، جا واحد الواحد طرشني تلحت فيه مو الدم دا الدم انا وياه. ولاش طرشك انت مالك؟ قال لي علاش كتفرج؟ يا بالي. دريات رضوان تصبح على خير، انا نمشي للناس خويا. ويلي ها باي باي. تحياتي. شكرا لكم كاملين على تصبحوا على التشجيع. خير.